ولذلك أخواننا المؤمن إذا نزل عليه البلاء يصبر. ليه؟ لأن المؤمن بيعلم إنه دي له حكمة عظيمة، فيكون مؤمنا بالقدر ويعلم أن الله سبحانه وتعالى سيجازيه بها الخير. فكذا النبي عليه الصلاة والسلام يقول قال من يرد الله به خيرا يصب منه. ده حديث برضه في البخاري. في حديث من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، ده براو. لكن في حديث ثاني من يرد الله به خيرا يصب منه، يعني يبتليه بمرض بغيره. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن المؤمن لا يصيبه هم ولا غم ولا حزن إلا كفر الله بها أو به خطاياه. قال حتى الشوكة يشاكها، حتى الشوكة اللي بتصيبه دي ربنا سبحانه وتعالى بيجعلها كفارة للذنوب. ولذلك أخواننا المؤمن يعني إذا نزل عليه البلاء يتذكر هذه الأمور فتحمله على الصبر. بل ورد في الآثار أهل البلاء في الآخرة يتمنون أن لو زيد لهم في البلاء لما يرون من الكرامة يوم القيامة.